اوكي على بركة الله غادي نحاول نكمل لكم هنا دوزيام اكزامبل فيما يخص لا بروبريتي ديال لا فونكسيون بريميتيف بور لا فونكسيون f prime fois f à la puissance n tel que n déférent à moins 1. Alors qu'en fonction primitive, la fonction f prime fois f à la puissance n, c'est la fonction f à la puissance n plus 1 sur n plus 1. Alors كيف ما ذكرنا سابقا ملي كنبغي نكتب la fonction primitive, alors كنرمز لها grand f de x. Donc fonction primitive c'est grand f de x. Alors بالنسبة deuxième exemple, عطيتكم انا une fonction اللي هي f de x est égale x plus 2 facteur de racine x au carré plus 4x plus 6 sur l'intervalle i est égal à r. Alors, déterminer les fonctions primitives de la fonction f de x. Alors, كيفما كنا خدنا l'exemple السابق هنا بالنسبة le produit de deux fonctions. عندنا fonction الأولى اللي هي x plus 2 facteur de racine x carré plus 4x plus 6. Alors, بالنسبة la modification الأولى ديالنا هنايا هي أنني غادي نحاول نتخلص من هاد لا راسين. يعني سكيفي غادي نحاول نكتب انا هاد الدوزيام فونكسيونير نكتبها سو فورم دو اف على بويسونس ان. الوغ كيف ما كنعرفوا حنا اون جينيرال بان راسين دو اف ايت ايغال اف على بويسونس ان دومي. سكيفي غنكتبها على سو فورم دو اكس بلس 2 فاكتور دو اكس كاري بلس 4x بلس 6 على بويسونس ان دومي. Alors, كيفما كنت عطيتكم سابقا لاحظوا معايا هنا عندنا برودوي دو دو فونكسيون. لا دوغري ديال لو بروميير فونكسيون هي 1، دوغري ديال الدوزيام فونكسيون او البولينوم دوزيام بولينوم هي x او كاري، يعني لا ديفيرونس هو 1. الوغ لو ميم ميثود كيفما خدمت انا سابقا غادي نحاول ناخذ هنا هاد لا دوزيام فونكسيون غنحسب لها لا ديريفي ديالها. الوغ لا ديريفي دو x كاري بلس 4x بلس 6 égale. Alors la dérivée de x carré c'est 2x. Dérivée de 4x c'est 4. La dérivée de 6 c'est 0. Alors après on peut factoriser 2. Alors on a 2 facteurs de x plus 2. Alors لاحظتوا معايا هنا بالنسبه لهاد لو بروميير فونكسيون عندنا ديجا هنا x بلس 2. شنو اللي ناقصنا هنايا واحد جوج. الوغ ديك 2 اولا هاد جوج هادي غيمكن لي نضرب انا في جوج ونقسم على جوج. سكيفي غتصبح سو فورم دو 1 demi facteur de 2 fois x plus 2 fois x au carré plus 4x plus 6 à la puissance 1 demi. Alors وبالتالي دابا عندنا هاد لا فونكسيون اللي هي 2 فاكتور دو x plus 2 غيمكن لي نرومبلاسيها بهاد لا فونكسيون هادي ب x carré plus 4x plus 6. Ce qui fait غتصبح la fonction se forme de 1 demi facteur de x carré plus 4x plus 6 prime fois x carré plus 4x plus 6 à la puissance 1 demi. Alors l'essentiel ديال هنا انني وصلت لا بروبريتي اللي هي f prime fois f à la puissance n. Alors كيف ما كتلاحظوا معايا عندنا لا فونكسيون f prime fois la même fonction f à la puissance n اللي هي 1 demi. alors ملي خصت هنا لا بروبريتي ديال اللي هي f prime f à la puissance n alors يمكن لي نكتب هنا فونكسيون او لي فونكسيون بريميتيف. alors كالجاستر ديالي في هذه الحاله كنكتب هنا alors les fonctions primitives de la fonction f de x sur l'intervalle i sont alors كنوطيها par grand f de x égale 1 demi c'est une constante alors غتبقى 1 demi fois x carré plus 4x plus 6 à la puissance 1 demi plus 1 sur 1 demi plus 1 plus une constante lambda. Alors possible انا غادي نزيد نسامبليفي هنايا غتبقى لي هنا في الدينوميناتور او في المقام 1 demi plus 1 سيتادير 3 demi 3 demi الا ضربت في الانفيرس غتولي 2 تيير. الوغ غتصبح هنا غتبقى لنا 1 demi fois x carré plus 4x plus 6 à la puissance 3 demi sur 3 demi plus une constante lambda. alors possible اننا نزيد نسامبليفي اكثر غيمكن لي نضرب هنا في الانفيرس اولا غيمكن لي هنا ديريكت نختزل هنا بواحد الجوج.
الوغ الا اختزل جوج كيفي غتبقى ليا لا فونكسيون بريميتيف هي اكس كاري بلس 4x plus 6 à la puissance 3 demi sur 3 plus une constante lambda et toujours tel que lambda appartient à R. Alors كيف ما كتلاحظوا معايا هذا عطيتكم هنا لو دوزيام اكزامبل غادي نحاول نضيف لكم هنا واحد لوطر اكزامبل او تروازيام اكزامبل بالنسبه لا فونكسيون ليكزامبل اللي غنعطيكم هنا تروازيام غادي يكون خاص بالنسبه لا فونكسيون ln de x او لا فونكسيون لوغاريتم. Alors, فيما يخص l'exemple 3. L'exemple 3. On considère la fonction f de x définie par f de x égale ln de x au carré sur x. الوغ كيف ما سبق لي ذكرت لكم هنا فوق ما تكون عندي انا فونكسيون بالنسبه لي زيكزامبل ديال فونكسيون اللي فيهم ln دو اكس او فونكسيون لوغاريتم. الوغ هنا من الافضل انني دائما نحاول نبحث على واحد ان سير اكس او لا واحد على اكس ونحاول نفاكتوريزي بها. الوغ كيف ما كتلاحظوا معايا عندنا حتى هنا واحد على اكس. الوغ يمكن نكتبها سو فورم دو 1 سير اكس فاكتور دو ln دو اكس او كاري. ابخي كنرجع انا لديك لا فونكسيون اللي عندنا داخل البويسونس كناخذها بوحدها كنحسب لها لا ديريفي ديالها. سكيفي لا خديت انا هنا ln دو اكس لا ديريفي دو ln دو اكس ايت ايكال 1 سير اكس. يعني هاد 1 سير اكس غيمكن لي رومبلاسيها باش نرومبلاسيها ب ln دو اكس بريم. الوغ غادي نحصل هنا على ln دو اكس بريم فاكتور دو ln دو اكس او كاري. كيف ما كتلاحظوا معايا هنا حصلت اوسي هنا على لا بروبريتي ديالي هنا اللي هي فونكسيون اف بريم فوا فونكسيون اف على بويسونس ان. كون فونكسيون بريميتيف سي لا فونكسيون اف على بويسونس ان بلس 1 سور ان بلس 1. يعني يمكن لي نكتب في هاد الحاله اون فونكسيون بريميتيف. الوغ لي فونكسيون بريميتيف دو لا فونكسيون اف دو اكس سير لانترفال اي tel que i par exemple هو l'intervalle 0 plus l'infini. Alors les fonctions primitives sont f de x égale ln de x à la puissance 3 sur 3 plus une constante lambda et toujours tel que lambda appartient à R. Alors كيف ما كتلاحظوا معايا هذا فيما يخص ليكزامبل 3 اللي حاولت نعطيه لكم هنا واحد الفونكسيون اللي حتى هي بلي سامبل هنايا اللي هي فونكسيون ln دو x. ابخي كيف ما قلت لكم غادي نحاولوا حنا نخدموا هذه فقط كانت هنا تقديم بالنسبه لي فونكسيون بريميتيف باش يمكننا نخدموا الكالكول دي زانتيغرال. الوغ هادشي كامل حنا غادي نحاولوا نخدموا بليزيور فونكسيون هذا في الكالكول دانتيغرال. دونك انا كيف ما ذكرت لكم هنا كنحاول فقط ندير هنا ريفيزيون فيما يخص لي فونكسيون بريميتيف باش ما نلقاوش هنا مشكل بالنسبه للكالكول انتيغرال. واضحه. الوغ غنحاول نضيف لكم واحد لوطر اكزامبل هنايا. Alors, بالنسبة للوطر اكزامبل غادي نحاول نعطيه هنا بالنسبة للفونكسيون اكسبونونسيال دو اكس. Alors فيما يخص ليكزامبل 4. Exemple 4. On considère la fonction f de x définie par l'exponentielle de x plus 1 facteur de l'exponentielle de x plus x moins 2 i est égal à r. Alors, بالنسبة la question ديالنا déterminer les fonctions primitives de la fonction f de x sur l'intervalle r. الوغ كيف ما كتلاحظوا معايا هنا بوسيبل بالنسبه لهاد لا فونكسيون هادي بوسيبل ناخذها مثلا او كاري هنايا ديتيرميني لي فونكسيون بريميتيف دو لا فونكسيون اف دو اكس. كيف ما كتلاحظوا معايا عندنا هنا اوسي هنا برودوي دو دو فونكسيون.
Alors, le même méthode هنا غادي نرجع لهاد لا فونكسيون هادي اللي عندنا مكتوبه داخل بويسونس وغادي نحسب ليها لا ديريفي ديالها هنايا. ملي غنحسب لها لا ديريفي راه غنلقى هي هاد لا فونكسيون هادي، اولا غادي نلقاها مضروبه في واحد الغيال، يعني مضروبه في واحد العدد، كنضرب في داك العدد وكنقسم عليه باش كنحصل على ديك لا ديريفي. الوغ تبع معنا الا رجعت في هاد الحاله عندنا فونكسيون اكسبونونسيال دو اكس بلس اكس موان 2 prime. La dérivée de l'exponentielle de x, c'est l'exponentielle de x. La dérivée de x, c'est 1. Et la dérivée de moins 2, c'est 0. Alors, كيف ما كتلاحظوا معنا la dérivée حصلت l'exponentielle de x plus 1 et il y a la même fonction اللي عندنا هنا l'exponentielle de x plus 1. Ce qui fait l'exponentielle de x plus 1 غادي remplacer avec l'exponentielle de x plus x moins 2 prime. Alors, غتصبح عندي la fonction f de x هي l'exponentielle de x plus x moins 2 prime, facteur de l'exponentielle de x plus x moins 2 au carré. كيف ما كتلاحظوا معنا حصلت على لا بروبريتي ديالي اللي هي f prime fois f à la puissance n. بالنسبه ليا n سي au carré. يعني يمكن نكتب في هذه الحاله فونكسيون بريميتيف. الوغ لي فونكسيون بريميتيف دو لا فونكسيون f de x sur l'intervalle i égale à r sont les fonctions f de x définies par l'exponentielle de x plus x moins 2 à la puissance 2 plus 1 sur 2 plus 1 plus une constante lambda. Alors, نزيد نسامبليفي أكثر هنا غتصبح هي l'exponentielle de x plus x moins 2 à la puissance 3 sur 3 plus une constante lambda tel que lambda appartient à R. Alors, هذا كان عندنا هو l'exemple 4. C'est le dernier exemple بالنسبة لهاد لا بروبريتي هادي.